عوفنا من التسقيط استاذ صباح، عوفنا من التسقيط، يا ريت انت تجاوبني. مو تسقيط. انت ليش مفردة شردت؟ انت شارد خارج العراق، هسه اكو متظاهرين بالعراق ما شاردين. شلون عرفوا شردت؟ شلون؟ انت خارج العراق هسه مثلا ذولا تشرين اللي هم صدعوا رؤوسنا موجودين، ما حد قتلهم، ما حد سوى لهم شيء. انت المن تابع، انت المن تابع. تابع للعراق، اقسم بالله ما تابع لاي حزب. يعني معقول هذا المي يشربه العراقي، هذا المي الخايس اللي قاعد يشربونه، مدارس ماكو، هاي الناس تعاني، مستشفيات ماكو. زين انت وين عايش؟ دا صباح، ترى تركيا هم يشترون مي RO، هاي تركيا هم يشربون مي RO. مو تركيا، هاي الناس اللي قاعد تطلع على ال live. انت مو متابعني، انت مو متابعني، انت مو متابع. إيه؟ هاي الناس هسه المجروحه والما عندها عربانه والناس تبكي تريد علاج، ما تسمعها؟ ليش ما رجعتني شوية يعني 20 سنة لي ورا وتقول هذا اللي صار بالعراق شنو السبب مثلا؟ ما تنشب انشب، طيح الله حظك وحظ كل ذيل. شب، اقول له ناس تناشد، ناس ما عندها لقمة. شب، طيح الله حظك وحظ ايران، حظ كل ذيل.